مالك يا خيريه؟ في ايه؟ ست هدى مالها؟ مش في اوضتها يا سيدي. ايه؟ انا منيمها بنفسي. دخلت ادور لستي على الشنطه التانية اللي كانت حطاها تحت السرير ست هدى، لقيت الاوضه فاضيه. هتكون راحت فين؟ يمكن اتسحبت وطلعت تلعب فوق السطوح. باب السطوح مقفول يا ست، انا خايفه لا تكون نطت من الشباك اللي على الجنينه. اما اروح اشوفها في الجنينه. هدى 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 اوعي تخرجي يا هدى، اوعي تفتحي الباب، انا قافله وراك المفتاح، انا شايفك. تعالي هنا هدى. هدى ايه الحكايه؟ ايه اللي خلاك تنطي من الشباك؟ ها؟ رايحه فين انت يا بنت؟ عاوزه تخرجي تروحي على فين؟ عاوزة أروح لأبلة ياسمين. مدرسة البيانو. تعملي ايه عند ابله ياسمين؟ عندها لها تيجي تصالحكم، سامعاكم وأنا في أوضتي بتتخانقوا سوا. أبلة ياسمين بتقول ماما بتحبك، ماما مش هتسيبك أبدا. ومين قال اني هسيبك يا هدى؟ سامعاكي بتقولي لبابا إنك مسافرة. انا مش مسافره يا هدى. صحيح يا ماما صحيح؟ مش مسافره صحيح يا سعاد؟ مش مسافره يا احمد. شكرا يا سعاد. ماما حبيبتي اديني بوسة بقى، انت لازم بتحبيني صحيح زي ما أبلة ياسمين بتقولي. يلا بينا ندخل، الدنيا رطوبه عليكي. ادخلي يا هدى، خدي اغسلي لها ايديها يا خيريه. حاضر يا ستي. تعالي يا ست هدى تعالي. سعاد، انت ما عندكيش فكره انا سعيد قد ايه لانك تخليتي على الفكره. انا عملت كده عشان خاطر البنت. زي بعضه. المهم انك مش هتسافري وبس. المهم ان ما سافرتش عشان خاطر هدى، مش عشان تهديداتك بالطلاق. انا ما كانش قصدي اهددك. ارجوك يا سعاد خلينا نحافظ على علاقتنا علشان البنت. اديكي شفتي جرالها ايه، واوعدك من ناحيتي ان هعمل المستحيل علشان نعيش مع بعض سعداء. كتر خيرك. ودلوقتي تسمحي تطلعي هدومك من الشنطه وترجعيهم مطرحهم، حاضر. وتعتذري لمامتك عن السفر. الصبح بقى. طيب مش هنتعشى؟ خليك انت، انا هرد. الو، مين يا فندم؟ اهلا وسهلا. يا فندم ما افتكرش يا تيدا. لا مش هنسافر، ولا هي مش هتسافر كمان كده عشان دخول المدارس. دي ماما، خليني اكلمها. ايوه موجوده اهي، كلمي مامتك. الو ماما، اصل احمد مش موافق يا ماما. ايه انت بتخافي منها؟ ما تقولي لها انك انت كمان غيرت رايك. ايوه يا ماما كده فعلا يا ماما. افتكر اسبوع واحد يبقى معقول. ولا يوم واحد، المساله مساله مبدا. انت نسيت انك وعدتي هدى. حاضر يا ماما، وهو كذلك. قلت لها ايه؟ قلت لها اني هسافر معاها لمده اسبوع واحد بس. لا ولا يوم ولا ساعه. ليه؟ هو تحكيم رايه. انت عاوزه تطلعيني عيل قدامها. انا قلت لها انه مفيش حد مسافر بعد ما وعدتيني انك مش مسافره، ووعدتي هدى كمان. انت مش ممكن هتقدري المسؤوليه ابدا، ولا هتفهمي معنى الوعد والواجب وكرامتي انا وكرامه بيتي. ارجوك، انا ما اسمحلكش انك تهني بكلمه واحده. انا رايحه لماما واللي عاوز تعمله اعمله. خيريه خيريه، روحي هاتي لي تاكسي من المحطه. لا تاكسي ولا يحزنون، انا هوصلك لحد بيت مامتك معززه مكرمه. مفيش داعي، ريح نفسك. لا، زي ما خدتك من بيت والدتك هرجعك لبيت والدتك. عنك هات الشنط، انا هشيلهم لحد العربيه. مفيش داعي تتعب نفسك، انا اروح لوحدي. لا، انا عاوز اقابل والدتك، عاوز اتكلم معاها عن المستقبل، عن بقيه التفاصيل، عن الوضع هيكون شكله ايه. اتفضلي، انا سايب العربيه في الجنينه قدام الجراج. اتفضلي. تسمح تسرع شويه عشان ننتهي من الموضوع ده بسرعه، ما دام مش عاوز تتكلم اللي قدام ماما. يا سلام، للدرجه دي مستعجله؟ انا عاوز اخلص من الموضوع ده باسرع ما يمكن. كفايه ال8 سنين اللي ضيعتهم من حياتي معاك. انت ضيعتي حياتك معايا. انت عارفه بتقولي ايه يا سعاد؟ ايوه عارفه. مد شويه من فضلك ارجوك، اسرع. حاسب القطر. بابا انت صحيت يا بابا؟ مين؟ انا هدى يا بابا، انا هدى. هدى؟ مش تصحى بقى يا بابا، انت نايم بقالك كتير. هدى انا فين؟ انا كنت نايم ولا ايه؟ وتشخيرك جايب لاخر الشارع. مين؟ صلاح. ومعايا علي يا مراتي والانسه ياسمين. الحمد لله على سلامتك يا استاذ احمد. انا فين؟ انا في المستشفى. مزلان، العربيه، القطر. فين سعاد؟ فين سعاد؟ سعاد جرالها ايه؟ احمد، سعاد كويسه، جت سليمه الحمد لله. امال هي فين؟ لسه ما فقتش من الصدمه، لسه نايمه. انا سمعتها والعربيه بتتخبط في الشجره، الشجره اللي جنب المزلقان، وهي بتصرخ بقى على صوتها. ما تخافش يا احمد، دي تعويره بسيطه قوي في قرتها، والدكتور عمل اللازم. امال ما قامتش ليه؟ لسه مغمى عليها، لكن زمانها فائت دلوقتي. الله، انت بتعمل ايه؟ عاوز اقوم اشوف. الدكتور بيقول انك لازم ما تتحركش يا استاذ احمد الا لما يكشف عليك مره ثانيه. انا كويس يا انسه ياسمين. خليك نايم يا احمد. رايح فين بس؟ اسمع الكلام. ده لازم الدكتور ده. عال علشان نطمن منه على سعاد كمان.
دي نينا ومعاها خالي رؤوف. انت صحيت يا سي احمد؟ ازاي سعاد؟ لسه دايخه ودماغها مفتوحه. دي فتحه صغيره قوي، جرح بسيط جدا. الحمد لله على السلامه يا استاذ احمد. الله يسلمك يا استاذ رؤوف. انا بدي افهم بقى الحكايه دي حصلت ازاي. افتكر ان احمد تعبان دلوقتي يا فاطمه هانم، ما تستني عليه لما يقوم بالسلامه وبعدين يحكي لك على اللي حصل. انا شايفه انه عال اهو في امانه الله. الدكتور ما سمح لناش اننا نقعد معاه اكتر من 10 دقايق. انا مش عاوزه منه غير دقيقتين اتنين يا علي يا هانم، ده اذا ما كانش عندكم مانع. انا استاذن وسلامتك يا استاذ احمد. ما تستني معايا يا أبلة ياسمين، هو احنا نسيب بابا لوحده؟ معلش يا هدى، تعالي يا ماما نقعد بره شويه وبعدين نبقى نرجع تاني. لا انتوا خارجين ليه؟ هي الحادثه سر. معلش يا استاذ احمد، برضه احب اتكلم معاك لوحدنا. خليك انت يا رؤوف. احنا هنستنى بره. شكر يا صلاح، مفيش داعي للتعب ده، تقدروا تتفضلوا انتوا. لما تفوق سعاد بس ونطمن عليه. ودلوقتي بقى يا استاذ احمد، ممكن تقول لي على اللي حصل؟ تعرف اللي حصل يا تيسا؟ بعدي المزلقان في جاية القطر، رحت محاوط بسرعة، العربية اتصدمت في الشجرة. انا قصدي ايه اللي حصل في البيت قبل ما تركب انت وسعاد العربيه؟ البيت حصل بينا سوء تفاهم وكنت انا وقلت البنت انك هتطلقها، مش كده؟ انا هدى قالت لي على كل حاجه، والبنت اللي بتشتغل عندكم اللي اسمها خيريه شافتك وانت بتركب سعاد العربيه غصب عنها. هي اللي حبت تسيب البيت، قلت اوصلها عشان الدنيا كانت ليل وكنت عاوز اتكلم معاكي. معايا انا؟ ايوه، لانك انت اللي كنت السبب في كل اللي حصل. ايه؟ خالتي السبب؟ خالتي هي اللي عملت الحادثه؟ ارجوك يا استاذ رؤوف ادينا فرصه نتكلم احنا. ايوه، انت اللي عرضت عليها انها تسافر اسكندريه وتسيب بيتها. وانا مالي؟ وافرض اني عزمت بنتي عندي في اسكندريه، ايه يعني؟ ده يستدعي انك تهددها بالطلاق؟ هي اللي حكمت رايها، يا تسافر وتسيب بنتها وبيتها وجوزها يا تتطلق. ده مش صحيح. انا ما بكدبش، انا بقول الحقيقه، ولما تفوقي باساليها بنفسك. مين؟ ادخل. بعد الزيارة انتهى يا فندم. انا خارجه دقيقه واحده. لازم ادي العيان حقنة البنسلين. قلنا حاضر، دقيقه واحده. حاضر. بقى شوف يا استاذ احمد، ايوه انا بقول لك الكلام ده وانا عارفه ان بنتي ما شافتش يوم راحه معاك من ساعه ما اتجوزتك، كده. واسخن من كده، جوازتكم دي عمري ما وافقت عليها ابدا. الله يرحمه ابوها بقى، هو اللي حكم رايه. لكن سيبنا من ده كله، انا عاوزه افهمك ان بنتي بعد النهارده ملهاش قعاد معاك. ايه؟ ايوه، طول ما انا قاعده جنب سريرها وهي عماله تصرخ في نومها وتقول سيبني سيبني طلقني مش عاوزه اعيش معاك، ربيت لها العصب يا شيخ، وكنت هتموتها كمان. أنا؟ ايوه انت. حد يعمل اللي عملته، حد يخش على المزلقان بالسرعه دي الا اذا كان عاوز يموت. اسكت انت. ايوه، رؤوف عنده حق، دي بنتي انكتب لها عمر جديد. هي اللي كانت كل شويه تقول لي اسرع اسرع اجري روحني بيت ماما بسرعه. هي اللي كانت عاوزاني اسوق العربيه على اخر سرعه، هي اللي نرفزتني، ما خلتنيش اسمع جرس المزلقان، ما خلتنيش اسمع جرس المزلقان ولا اشوف على اي حال مفيش داعي تتهرب من المسؤوليه يا استاذ احمد، احنا مش بنطالبك باي حاجه. انا؟ مين فينا اللي بيهرب من المسؤوليه؟ انا مش فاهم، انت حضرتك عاوزه مني ايه دلوقتي؟ ولا حاجه، عاوزاك تجاوبني على سؤال واحد بس. ايه هو؟ عندك مانع انك تسيب بنتي؟ احنا كنا جايين لك ساعه ما حصلت الحادثه علشان الموضوع ده، والحمد لله جت سليمه. يا ترى غيرت رايك؟ اسالي بنتك، يا ترى هي اللي غيرت رايها ولا لا؟ هي اللي طول عمرها اول ما تزعل على اتفه سبب تطلب الطلاق. بنتي يا استاذ احمد متربيه تربيه تانية خالص، مش واخده على ان حد يزعق لها ولا يهينها. احنا اللي تربيه شوارع يا ست هاني، مش كده ولا ايه؟ على اي حال احنا انتهينا. انا افضل اننا نستنى لما تفوق سعاد وتطلع من المستشفى ونتكلم في الموضوع ده. وعلى ايه؟ مفيش داعي. وايه الداعي للاستعجال؟ لا استعجال ولا حاجه. هي حره، على اي حال انا عملت اللي عليا، ومش انا اللي هندم. ولا هي هتندم. تكري؟ اذا كنت فاهم انها مش هتلاقي اللي تتجوزه، لا، بدل الواحد 1000 يتمنوها. كده يا هانم؟ ايوه يا استاذ احمد. وافتكر انك واحد من ال1000 دول يا رؤوف بيه. ما تنساش ان رؤوف ابن خالتها ويهمه سعادتها جدا. لازم الممرضه السمجه هتقول لنا ميعاد الزياره انتهى. يلا يا طنط. يلا يا اخوي. بعد الفرح. سلامتك يا استاذ احمد. باردون دلوقتي.